السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ معاكم احمد. النهارده هنتكلم عن اينشتاين ريليشنز. غلبنا والله الراجل ده، يعني الراجل ده مش عارفين هنلاقيها منك فين ولا فين. يعني عملت نظرية اللي هي الثيوري اوف جنرال ريلاتيفيتي وما اتكلمناش معاك، رحت خدت نوبل برايز في الفوتو الكتريك افكت ما اتكلمناش معاك، كمان عملت حاجات اسهامات ليها علاقة بالليزر. ايه يا راجل ده يا راجل؟ الراجل ده كان يا جماعة فظيع جدا، وانا من وجهة نظري يعني ما خدش حقه. يعني فعلا ما خدش حقه من الشهرة اللي احنا بنشوف. الشهرة بتاعت دلوقتي ديت تلاقي لعيب كورة واخد شهرة قد كده. اينشتاين ده المفروض ياخد شهرة فظيعة جدا على الاسهامات اللي هو عاملها. يعني معرفش، انا لو في ايدي اعمل له شهرة هعمل له اكتر من كده، بس هو طبعا مش محتاج مني انا حاجة. يعني انا بالنسبة له ولا اي حاجة طبعا. يعني بس خلينا في موضوعنا. زمان بور قال حاجة جميلة جدا، قال لك السيستم اوف اتومز ده بيعمل حاجة من الاتنين، يا بيعمل ابسوربشن يا بيعمل ايميشن. بس كده بور بقى ابتدى يدرس الايميشن بتاع الهيدروجين اتوم وبالمر سيريس وباشن سيريس وباكت وقصص كتيرة كده. اينشتاين بقى لما جه حب يربط بلانكس ديستريبيوشن اللي احنا عارفينه، اللي هو الديستريبيوشن كده ده اللي كان مخالف للكلاسيكال فيزيكس، وبعد كده دخلنا بيه في الكوانتم فيزيكس والكلام ده كله، ويربط بولتسمان ستاتستكس، ويربط الكلام ده كله ببعضه ويعمل ايميشن جديد. يعني اينشتاين قال لك الايميشن هو مش سبونتينيوس بس، لا، ده في نوع تاني من الايميشن اينشتاين اكتشفه وهو بيحاول يربط ما بين بلانكس ديستريبيوشن والنظريه، او مش الثيوري، البروف اللي هو هيعمله. فده هنشوفه ازاي، هنشوفه بقى واحنا في الاثبات، وازاي قدر يربط الكلام بتاعه اللي فيه stimulated emission ببولتسمان statistics ويربطها ب Planck's distribution بحيث انه يوصل لفورمولا جميلة جدا هتفيدنا في الاخر وتعرفنا حاجات كتير قوي عن الليزر، او هتساعد بعد كده بسرعة، او تساعد في انشاء اسرع للليزر. فخلينا نشوف دلوقتي بقى نتكلم عن البروف بتاع الاينشتاين ريليشنز، او اينشتاين كان بيفكر في ايه. طبعا احنا ما نعرفش اينشتاين كان بيفكر في ايه، بس يعني ممكن نحاول نتوقع هو ازاي كان بيفكر. زمان كان المعروف ان احنا عندنا تو سيستمز، هو يا اما stimulated absorption يا اما spontaneous emission. ده اللي احنا عرفناه من بور، وده اللي انا قلته في المقدمة. اينشتاين حاول على ما اعتقد يعني انه يربط stimulated absorption والspontaneous emission بحيث انه يوصل لايكويجن يقدر يقارنها بالانرجي دينستي بتاعه بلانك، اللي بلانك جابها من الكيرف الشهير بتاعه اللي هو البلاك بادي راديشن. اللي خليك تستنتج كده، او انا استنتجت كده، لانه استخدم في السيستم بتاعه انه السيستم بتاعه يكون في الثيرمال اكوليبريم، يعني التمبريتشر كونستانت، يعني التمبريتشر ما بتتغيرش مع الوقت، التمبريتشر ثابته ما بتتغيرش في اي حاله من الحالات. يعني احنا بندرس الحاله بتاعتنا في ثيرمال اكوليبريم. خلينا نخش في الاثبات على طول ونشوف اينشتاين عمل ايه. اينشتاين ابتدى ان السيستم بتاعي هيكون في ثيرمال اكوليبريم. يعني ايه السيستم بتاعي في ثيرمال اكوليبريم؟ يعني التمبريتشر كونستانت. برضو يعني ايه ده؟ معناه ان الريت بتاع الابورد ترانزيشن لازم يساوي الريت بتاع الداونورد ترانزيشن. على فكره الكلام ده قريب جدا من البلاك بادي راديشن اللي هو كان بيعتبر بيرفكت ابزوربر وبيرفكت ايميتر، وده اللي اينشتاين حاول انه يربط الكلام ده بالبلاك بادي راديشن اللي احنا متاكدين البلاك بادي راديشن انه صح. فنحاول بقى نربط الاينشتاين ريليشنز دي بالبلاك بادي راديشن. طيب اينشتاين ابتدى في البدايه وقال لك لو احنا عندنا ثلاثه سيستم اسمه stimulated absorption، سيستم اسمه spontaneous emission، والسيستم الثالث اسمه stimulated emission. طيب يعني ايه stimulated absorption؟ stimulated absorption يعني لو انت داخل عندك فوتون، الفوتون ده بيحصل له absorption وبتعمل excitation للاتومز من الجراوند ستيت للاكزايتد ستيت. ده كده الستيميوليتد absorption. طب بيعتمد على ايه الريت بتاع الستيميوليتد absorption؟ بيعتمد على حاجة مهمة جدا، عدد الاتومز اللي في N1. طبيعي كل ما عدد الاتومز اللي في N1 زادت، كل ما البروبابيليتي زادت ان يحصل انتراكشن بين الفوتونز دي وعدد الاتومز اللي تحت. يعني ايه برضو؟ يعني لو انا عندي هنا مليون زي ما يكون عندي 5 6 او عندي 10,000، لا طبعا المليون البروبابيلتي هتكون اكتر ان يحصل انتراكشن. ما هو
لما تزود مليون اتوم جنب بعض فانت بتزود نسبة ان يحصل stimulated absorption او نسبة ان يحصل interaction اصلا. طيب تاني حاجة، هل الفوتون ده ملوش مواصفات؟ لا طبعا ليه مواصفات. احنا قايلين قبل كده في الفيديو الاولاني ان الفوتون ده لازم يكون الانرجي بتاعته قد الانرجي ديفرنس بين التو ليفلز دول، يعني لازم التو ليفلز دول تكون الانرجي ديفرنس بين ذم تكون هي الانرجي بتاعت الفوتون ده، وده شرط من شروط ان يحصل انتراكشن. طيب هنعبر عن ده بايه؟ هنعبر عن ده بعدد الفوتونز اللي ليها الانرجي دي. طب عدد الفوتونز بير يونت فوليوم اللي ليها الانرجي دي بنعبر عنها بالانرجي دينستي. يبقى الانرجي دينستي بتعبر عن عدد الفوتونز اللي ليها frequency نيو او انرجي نيو. يعني احنا بنعبر ان الانرجي هي يعني الفريكوانسي فانكشن في الانرجي، زي ما انا قلت هنا ان الفريكوانسي فانكشن في الانرجي دينستي، الانرجي دينستي هي الانرجي بير يونت فوليوم، وان الانرجي عارفينها اللي هي بتساوي ان اتش نيو، بس الان بتاعتنا احنا كاتبينها بطريقه مختلفه لان الان بتاعتنا هي number of photons per unit volume. تمام؟ فكده انت عرفت ايه هي الانرجي دينستي. يبقى عشان نشيل علامة التناسب البروبوشناليتي بتاعتنا بحط ايكوال. طيب وعشان احط ايكوال لازم احط كونستانت. تمام، اينشتاين فرض ان الكونستانت ده هنسميه بي 1 2. 1 2 دي جاية من انرجي 1 انرجي ليفل 1 لانرجي ليفل 2. بي ديت جاية من stimulated، يعني اي حاجة stimulated بنحط لها بي، اي حاجة spontaneous هنعرف بعد كده هنحط لها A. ف 1 2 يعني من 1 إلى 2. تمام جدا. كده احنا وصلنا ان اول معادلة عندنا ان الريت بتاعت الستيميوليتد ابسوربشن بتساوي P12 N1 رو نيو. طيب تاني عملية بتحصل معانا هي السبونتينيوس emission. سبونتينيوس emission يعني حصل emission من E2 ل E1. طبعا لما بيحصل السبونتينيوس emission معناها ان بيحصل فيه راندوم دايركشن للفوتون اللي خارج بتاعي، يعني مش لازم يمشي كده، ممكن يمشي كده، ممكن يمشي كده، ملايين الاتجاهات، ملايين بل بلايين من الاتجاهات. طيب بتعتمد على ايه السبونتينيوس emission؟ تعتمد على عدد الاكزايتد اتومز اللي في E2 بس كده. بس كده، مفيش حاجه تاني. هل انت شايف ان هي تعتمد على حاجه تانية سبونتينيوس؟ لا، كل ما عدد الاكزايتد اتومز في الاي 2 اكتر كل ما عدد العمليه بتاعت السبونتينيوس ايميشن او الريت اوف سبونتينيوس ايميشن بيزيد. طيب الريت دايركتلي بروبوشنال مع ان 2، واحنا اتعلمنا ان عشان نشيل البروبوشناليتي بنحط ايكوال، لازم نحط كونستانت. كونستانت سماه اينشتاين A، وقلت لك ليه A؟ لانه سبونتينيوس. 2 1 لانه اتحرك من انرجي ليفل 2 لانرجي ليفل 1. طيب الحاله الثالثه بتاعتنا هي الستيميوليتد ايميشن. الستيميوليتد ايميشن بتاعتي ان انا عندي، لو انا عندي فوتون، الفوتون ده داخل بانرجي نيو، الانرجي اللي انا مختارها، وعمل لي اكزايتد اتوم هنا خلاه ينزل قبل ما اللايف تايم بتاعه ينتهي، خلاه ينزل للجراوند ستيت، والاتنين خرجوا مع بعض سيمالتينيوسلي شبه بعض في كل حاجة، اخوات كأنهم اتنين ايدنتيكال ما تعرفش تفرق ما بينهم. طب العملية بتاعت الاستيميوليتد ايميشن دي تتوقع بتعتمد على ايه؟ بتعتمد على ال N2. طبعا كل ما عدد الاتومز الاكزايتد زادت كل ما ان يبقى في احتماليه اكتر ان يحصل عمليه ستيميوليتد ايميشن. برضه ممكن تراجع الفيديو الاولاني عشان تفهم اكتر موضوع الستيميوليتد ايميشن. كمان هتعتمد على اي فوتون داخل كده يعمل ستيميوليشن، هي ملهاش صحاب ولا ايه؟ لا طبعا لازم يكون الفوتون ده ليه انرجي ديفرنس اللي ما بين الاثنين، اللي اتفقنا في اول واحده ان الانرجي ديفرنس دي هنعبر عنها بالرو نيو. فالرو نيو دي هي الانرجي ديفرنس اللي احنا اتفقنا ان هي هتعبر لنا عن الفرق بين التو ليفلز دول. طيب هنا بقى يجي دور حتة مهمة جدا جدا، وهي ليه اختار ثيرمال اكوليبريم. هو اختار ثيرمال اكوليبريم يعني احنا قلنا ان الابورد ترانزيشن لازم يكون قد الداونورد ترانزيشن. طيب انت شايف هنا كده مين الابورد ترانزيشن؟ الابورد ترانزيشن هو الستيميوليتد ابزوربشن. طب مين الداونورد ترانزيشن؟ هو السبونتينيوس ايميشن والستيميوليتد ايميشن. تمام،
لما نطبق الثيرمال ايكوليبريم هناخد الايكويشن بتاع الستيميوليتد ابزوربشن اللي هي الابورد هتساوي التو ايكويشنز دول. طيب انا عايز اعمل ايه، او اينشتاين كان عايز يعمل ايه؟ كان عايز يقارن الانرجي دينستي بتاعته بالانرجي دينستي بتاع بلانك. ده اللي كان اينشتاين عايز يعمله. طيب معناها اللي انا عايز الانرجي دينستي لوحدها، صح كده؟ عشان اشوف هتطلع لي ايه. جميل جدا. بشغل تالتة اعدادي البسيط احنا هنودي الايكويجن، يعني مش الايكويجن، الترم ده الناحية التانية، فلما الترم ده يروح الناحية التانية هيروح بالماينس، وبعدين هناخد كومن فاكتور رو نيو، والرو نيو في البراكت ده هتساوي الكلام ده، هناخد البراكت ده بالديفايدد تحت. ده كلام سهل جدا جدا مفهوش اي مشاكل. طيب وصل معايا ان الرو نيو بتساوي A21 N2 على P12 N1 minus N2 P21. هنعمل ايه بقى؟ قلنا هنعمل ان هناخد ال N2P21 اللي هو الترم ده هنعمله ديفايدد فوق وديفايدد تحت، كاني ما عملتش حاجه. ما هو ديفايدد فوق وديفايدد تحت كاني ايه، كاني يعتبر ضربت في واحد، ما عملتش حاجه، وقسمت على واحد فما اثرش في حاجه، لاني قسمت نفس الترم فوق ونفس الترم تحت. طيب لما جيت خدت الترم ده ديفايدد فوق ال N دي هتروح مع ال N دي، وهيبقى لي A21 على P21. طيب ولما اقسم ده هنا طبعا في ماينس فهيتوزع، هيبدأ ال N2P21 تتقسم على الترم ده، بعدين ال N2P21 تتقسم على الترم اللي هو نفس الترم اللي هيطلع لي بعد كده ب1 مكانه. وزي ما انت شايف طلع معانا الرو نيو. تمام جدا. طيب وبعدين يا عم اينشتاين كان في واحد اسمه بولتسمان عظيم جدا، كان ليه اسهامات كتيره في الاستاتستكس. قال لك لو انا عندي سيستم في ثيرمال ايكوليبريم، ماله السيستم اللي في ثيرمال ايكوليبريم، ممكن نحسب له البولتسمان statistics اللي هو عدد الاتومز الاكزايتد بالنسبه لعدد الاتومز اللي في الجراوند ستيت، او اي عدد اتومز بين تو ستيتس احنا ممكن نحسبه. ازاي نحسبه؟ بالايكويجن العظيمه دي. تمام، الايكويجن دي هتخلينا في الاخر ان احنا نعرف ان 1 بكام وان 2 بكام، وده مش لازم تعرفه قوي. المهم بالنسبه لي انك تعرف، لو انت برضو حبيت تطلع عليه اهو، انك تعرف في الاخر ان هيطلع معايا ان N1 على N2 ببولتسمان statistics بتيكوال الاكسبوننشال E2 minus E1 over KT. طيب ال E2 over ال E2 minus E1 over KT دي حاجة مهمة جدا. نلاحظ ايه بقى؟ نلاحظ ان ال N1 over N2 كانت موجودة معايا في الايكويشن اللي فاتت. بص كده معايا N1 over N2، فهنشيل ال N1 على N2 ونحط ال N1 over N2 الجديدة اللي عرفناها من بولتسمان statistics. طيب لما جينا حطيناها بقت الرو نيو عندي قدامي A21 over P21 over كبيرة P12 over P21 في الاكسبوننشال H نيو over KT، كل ده minus 1. وسنس برضو ان السيستم بتاعي في ثيرمال ايكوليبريم، معناها ان الراديشن بتاعت الاتومز دي ايدنتيكال للبلاك بادي راديشن. ده اللي اينشتاين كان بيفكر فيه في الاول، وانا نطيت لك قلت لك هو ليه اختار ثيرمال ايكوليبريم، عشان في الاخر نقارنه بالبلاك بادي راديشن. طب البلاك بادي راديشن بيقول ايه؟ بلانك العظيم قال لنا ان البلاك بادي راديشن ان الانرجي دينستي بتاعتي بتساوي 8 باي اتش نيو باور 3 اوفر سي باور 3 مضروبه في البراكت ده اللي هو 1 اوفر الاكسبوننشال اتش نيو اوفر كي تي ماينس 1. طيب تيجي نقارن بين الاثنين، نقارن تلاحظ ان ده الاكسبوننشال نفس الاكسبوننشال ده ماينس 1 ماينس 1. يعني لو ال P12 دول اوفر P21 بواحد، يعني اركن انت على جنب كده بواحد، معناها ان ال A21 over P21 هتساوي الجزء ده. وده اللي بالظبط عمله اينشتاين، قال لك باي كومبيرنج هنلاقي ان ال P12 بتساوي ال P21. خد بالك الاينشتاين كوفيشنتس دي بتعبر عن البروبابيليتي ان يحصل ترانزيشن، يعني مهمة جدا. معناها قال ان اول ايكويشن استفدت منها ان البروبابيلتي ان يحصل stimulated absorption بتساوي البروبابيلتي اللي يحصل فيها stimulated emission. ده في حالة ايه؟ في كل الحالات؟ لا، في حالة thermal equilibrium. يعني الكلام ده في حالة الثيرمال equilibrium فقط، مش اكتر من كده. طيب A21 over P21 هتساوي ايه؟ 8 باي اتش نيو 3 over C3. تبان لك ايكويشن ملهاش لازمة، بس لا هتعرف منها لازمتها بعدين. جه بعد كده قلنا نحسب الريشيو ما بين الستيميوليتد ابزوربشن او ما بين السبونتينيوس ايميشن على الستيميوليتد ايميشن. لما تيجي تشوف السبونتينيوس ايميشن على الستيميوليتد ايميشن اهو،
السبونتينيوس يعني A21 over P12N1 رو نيو. الرو نيو بقت معروفة بالنسبة لنا خلاص، هنعوض بيها على طول. الرو نيو بتاعتنا اللي هي بتاعت البلاك بادي راديشن، تيجي تعوض بالكلام ده كله هتلاقي ان طلع معايا باي اتش نيو اوفر سي باور 3 رو نيو. الله. ولما طبعا اعوض في الرو نيو اللي هي الرو نيو ديت، فالبراكت ده هيروح مع البراكت ده لانهم عكس بعض، وطبعا ده هتتقلب الناحيه التانيه لان دي رو نيو تحت. فطلع معايا ايه؟ ان الريت بتاع السبونتينيوس على الستيميوليتد، ركز معايا، السبونتينيوس على الستيميوليتد يعني سبونتينيوس فوق وستيميوليتد تحت، بيساوي الاكسبوننشال اتش نيو اوفر كي تي ماينس 1. طب انا هستفيد بالكلام ده ايه؟ قبل ما اشرح لك نتيجه الكلام ده، تعال ناخد مثال بسيط. لو انا عندي سيستم في حاله سيرمال اكوليبريم، انا خليته سيرمال اكوليبريم، يعني مثلا عندي هيليوم نيون ليزر، وفي اللامب بتاعتي او اللي بتخرج لي التمبريتشر، بتخرج لي تمبريتشر ب 370 كلفن، والنيو اللي هي ده المفروض الليزر اللي خارج معايا بيكون النيو بتاعته بتساوي 4.74 في 10 باور 14 هرتز. تعال نعوض بقى في الايكويشن بتاعتنا اللي هي الريشيو اللي بتساوي اتش نيو اوفر كي تي ماينس 1. هيطلع معايا ايه؟ طلع معايا ان الار بتساوي 5 تايمز 10 باور 26. عارف الرقم ده معناه ايه؟ هقول لك. احنا قلنا ان الريت دي بتساوي ايه؟ بتساوي الريت بتاع السبونتينيوس على الريت بتاع الستيميوليتد، صح كده؟ يعني ايه الريت بتاع السبونتينيوس بتاع الريت بتاع الستيميوليت؟ يعني عشان يحصل عملية ستيميوليشن واحدة لازم قصادها يحصل 5 وجنبيها 26 صفر علامة، يعني 26 صفر، 5 وجنبيها 26 صفر spontaneous emission. يعني عشان يحصل واحدة stimulated لازم يحصل الرقم ده كله spontaneous. يا نهار ابيض. طب واحنا كده استفدنا من ايه يا عم اينشتاين؟ يعني انت شغل جميل والله تشكر عليه وكل حاجة، بس احنا استفدنا ايه؟ لا استفدنا كتير. الراجل ده ما كانش عظيم من فراغ يعني. استفدنا ان في الثيرمال اكوليبريم انسى انك تعمل stimulated emission. يعني لو هتعمل ليزر ابعد ان السيستم بتاعك ما يكونش في ثيرمال اكوليبريم، دي انساها. مفيش سيستم ثيرمال اكوليبريم هيطلع لك ليزر لحد دلوقتي مش هتعرف. تاني حاجة، لاحظنا ان الريت اللي هو الستيميوليتد على السبونتينيوس بيزيد مع الفريكونسي. يا نهار ابيض. يعني كل ما الفريكونسي تزيد، كل ما يعني الفريكونسي تزيد معناها ان الانرجي ديفرنس بين التو ليفلز يزيد، كل ما معناها السبونتينيوس هيزيد يعني الستيميوليتد هيقل. يعني انت بتبوظ لي الليزر خالص. ببوظ لك الليزر خالص. يجي لي واد شاطر بقى من بتوع الرياضه يقول لي بس لا احنا ممكن نعمل ستيميوليتد من سبونتينيوس. اقول له ازاي؟ يقول لي بص معايا كده، لو خلينا الكي تي ديت اكبر من الاتش نيو بحيث ان الرقم ده يطلع اكبر من الواحد، يعني الرقم ده في الاخر يطلع لي اكبر من الواحد فماينس واحد، فالرقم ده يطلع بالبوزيتيف، ففي الاخر يطلع معانا ان الريت اعلى، فساعتها هنقدر نعمل العملية اللي انت بتقول عليها. لا مش هتحصل. ليه بقى مش هتحصل؟ تعال بقول لك الفيزيكس بتاعت الموضوع. ليه مش هيحصل ان احنا نقدر نخلي الكي بي تي اكبر من الاتش نيو؟ ليه؟ هقول لك يا سيدي. لو احنا عندنا اوبتيكال سورس، اعظم اوبتيكال سورس عندنا 10000 كلفن، التمبريتشر بتاعته ب 10000 كلفن، جينا نحسب الكي بي تي اوفر اتش طلعت معانا ب 1.3 تايمز 10 باور 14 هرتز. طب يعني ايه الكي بي تي تطلع بالكلام ده بالهرتز ده؟ ده معناه ان الاوبتيكال ريجون بتاعي اللي المفروض اللايت بتاعي هيطلع، المفروض انه يطلع في حدود 4 تايمز 10 باور 15 هرتز. يعني ايه الكلام ده؟ يعني احنا لما جينا جبنا اقوى سورس عندنا طلع معانا الكي بي تي على اتش بالرقم ده. حلو الكلام. في حين ان الاوبتيكال ريجون بتاعنا اللي كان المفروض يطلع هو 4 تايمز 10 باور 15 هرتز. فاهم معايا الكلام ده؟ طيب معناها ايه؟ ان طلعت دي اكبر من الكي بي تي اوفر اتش. طب انت تعرف تجيب لي سورس اكتر من 10000؟ لا انا عن نفسي معرفش.
يعني وما شفناش حتى الآن حد وصل انه جاب اوبتيكال سورس اكتر من 10000 كلفن يعني، او اوبتيكال سورس نقدر نستخدمه في الليزر اكتر من 10000 كلفن. ممكن لو جابوا يبوظ حاجات تانية جوه السيستم، لان السيستم بتاعي مليان مرايات ومليان حاجات كتير جدا، فممكن يبوظ حاجات تاني جوه السيستم. فوصلنا في الاخر ان استفدنا ايه؟ ان عشان نعمل ليزر نبعد عن الثيرمال اكوليبريم. وده كان اسهام عظيم على فكره اينشتاين عمله، من وجهه نظري يستحق نوبل، لانه خلاك تعرف فيلد جديد ما كانش اتعمل، اللي هو الليزر، اللي بعد كده استخدم في حاجات كتيره جدا. وده بيبين لك مدى عظمه واحد زي اينشتاين في انه ما سابش حاجه، حتى الليزر كان ليه اسهام فيه. فاينشتاين يعني راجل عظيم، ساهم في الكوانتم ميكانيكس، زائد طبعا انه طور من الكلاسيكال ميكانيكس ودخل الريلاتيفيتي في الموضوع. وبس كده، اتمنى تكون فهمت الفيديو، ولو في اي سؤال ممكن تسيبولي في الكومنت، وهتدعمني جدا لو عملت سبسكرايب بالقناة ولايك لو الفيديو عجبك. وبس كده، سلام عليكم.